السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي ومتابعيني، الله يسعد أوقاتكم. أهم شيء تعطونا اشتراك، لأنه القناة أنا وقفت القناة تقريبا، وقفت عن القناة النشر أكثر من شهر، فتراجع القناة يا جماعة. أعطوني like وتعليق حلو وتعطوني اشتراك اللي مو مشترك. عندنا هلا فيديو حلو كتير، فيديو أكل طبعا، وأسعار الأكل بإسطنبول وأرخص الأسعار وأغلى الأسعار راح تشوفوا معي. هلا راح نبلش بأكلة، أكلة طيب كتير، أكلة حلو عند واحد مشهور كتير هون بإسطنبول. ولا تنسوا لنا الاشتراك يا جماعة، خلونا نرجع نتفاعل ونرجع نفعل القناة وبمساعدتكم إن شاء الله. أنا من عند جامع غازي أتيكيلي باشا. طبعا يا جماعة هاي هي، هذا هو البوابة اللي بآخر سوق المغطى، فوتوا فيه بتطلعوا من الآخر، بتلفوا على ايدكم اليمين بتلاقوا هذا المحل. انا راح احط لكم العنوان بالرابط بصندوق الوصف وباول تعليق مثبت. يعني بيجي من اخر سوق المغطى بنجي على المحل هذا، وفي هون الجامع غازي باشا. محل يا جماعة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. راح نشوف البقلاوة، شايفين؟ Vallahi ararız abi. Bir şey, Abi bir şey Ekrem abinin ismini ver. راح نطلب مع بوظة، شايفين بوظة هون. Değil abi. Ben بطلبة كنافة هون. يتر البوظة. راح نجربها. Şey Karapat geçiyor mu Arsika? هذا شايفين يا جماعة، هلا بنجرب. شايفين يا جماعة، هلا جينا لباحة الجامع هون، هو بباحة الجامع هون من غازي باشا. شايفين؟ طبعا هي أول أكلتنا بهذا اليوم بهذا الفيديو. أنا صدفة جيت لهون، قلت خلينا نبلش بالحلو بعدين بنشوف شو بدنا ناكل الأكلة. بسم الله. يا سلام البوظة، يعني البوظة يا جماعة الدندورمة طيبة كتير يا جماعة. أنا والله ما توقعت هي بهالحلاوة ما شاء الله، يعني حتى البوظة كتير كتير طيبة. أنا حتى المحل يعني مو حاطين اسم المحل، مو الاسم مزبوط حتى تقدروا تجوا لهون، ما في لا اسم ولا في شيء مثل ما قلنا لكم. طبعا يا جماعة بعد ما فتنا بسوق مغطى من ناح من ساحة بيازيد، رح نطلع من آخر سوق المغطى. شايفين هاي محل الذهب، هون زاوية محل ألبسة رياضية، وطلعنا من هون وبنمشي على يمين الباب السوق، شايفين، ولفوق وبعدين على اليسار. هلا يا جماعة بعد ما شفتوا هي الأكلة الطيبة والأكلة الحلو الكنافة مع البوظة، طيبة كتير كتير يا جماعة، جربوها. وهذا على أساس مشهور كتير يعني بهي الأكلة. طبعا في عنده بقلاوة مع البوظة، بقلاوة سادة، انتم بتختاروا. شايفين يا جماعة هاي بعض المحلات بجولتي بمنطقة بيازيد جراند بازار. طبعا يا جماعة هذا الشارع اللي عم بمشي فيه هذا الواصل بين جراند بازار اللي بيازيد ولحتى منطقة أمينونو. هذا الشارع المحلات الألبسة يا جماعة هون كلها، يعني أكثر المحلات فيها الماركات المقلدة، يعني من أغلى الماركات وأشهر الماركات موجودة هون، بس أما مقلد. طبعا كله شيء منيح، يعني بقول ايه مقلد بس كله شيء منيح بهاي المنطقة. شايفين هذا هو، هذا هو الشارع هون، ونحن نازلين باتجاه يميننا. وهذا الشارع اللي بيجي من منطقة سيركيجي. طبعا هذا أحد شوارع سيركيجي بإسطنبول، ساعات ماركات، وفيها أشهر سوق لبيع الموبايلات المستعملة. يا جماعة مشينا كثير، وبعد ما أكلنا الحلو مشينا كثير، عم ندور هيك شيء محل أكلة تركية مع شاورما. طبعا يا جماعة هلا هون لقينا محل شاورما منطقة سيركيجي، هي شايفين القطران. يا جماعة أنا اخترت ب 195 ليرة على العيران. هلا بتشوفوا معي. في سندويشة اسمها هاتاي مع العيران، شايفين؟ قلت لحالي خليني اجرب سندويشة هاتاي الشاورما التركية. يعني طعم عادي، يعني بيقولوا لنا الهاتاي هاتاي، الطعم عادي، شاورما عادية. هلا يا جماعة بعد ما أكلنا السندويش، سندويش شاورما التركي هاتاي، يا جماعة والله ما عجبني، يعني ما مو راكز السندويش، ما عجبني والله صراحة. طبعا يا جماعة أنا خاص نص أنا أكلت بهي المنطقة سيركي، لأنه هاي المنطقة منطقة سياحية باسطنبول. أكثر السياح العرب بيحبوا يجوا لهالمنطقة، لمنطقة إمينونو سيركيجي، يعني هاي المنطقة سياحية، فبيضل هون أغلى من غير مناطق. يعني هاي السندويشة اللي أكلتها بغير منطقة وأطيب منها، نفس السندويشة وأطيب، تقريبا يعني 150 ليرة تركي، بحدود 4 دولار تقريبا، أقل من 4 دولار. هون تقريبا يعني أكثر من 5 دولار، يعني تقريبا أكثر من 5 دولار. وما عجبني السندويش والله صراحة بهي المنطقة. وهي الشواطئ امينونو، وهي جسر غلاطة يا جماعة. طبعا يا جماعة هلا طلعت بالسفينة، شايفين هاي السفينة اللي طلعت فيه، هيك بس جولة صغيرة بالسفينة رح تشوفوا معي كمان مع الأكلتين اللي أكلناهم، وراح أفرجيكم المضيق كمان. هلا انطلقنا، شايفين هو محطة سفن امينونو. شايفين هاي السفن السياحية، طبعا السفن السياحية. هلا وصلت على محطة بشكتاش، هذا هون ساحة بشكتاش. هلا يا جماعة رح نطلع بهي السفينة هاي على سكودار، هاي السفينة على سكودار. طبعا هي كلها سفن البلدية يا جماعة، شايفين؟ شوفوا ما احلى، ما احلى هيك السفن يا جماعة. طبعا يا جماعة كل اسطنبول حلوة وجميلة. هلا وصلنا يا جماعة على محطة سكودار، منطقة سكودار. هاي جامع سكودار يا جماعة، وهون شايفين العجقة بسكودار. حبينا هيك ناخذ لقطة. وهلا يا جماعة من سكودار راح هلا رح نرجع على امينونو بسفينة تانية. شايفين يا جماعة العجقة، شايفين؟ هلا طلعنا بالبوفيه هون. Kolay gelsin. Türk kahve vereyim aslında. Türk kahvesi. Ha? Kaç tane? Bir tane kadar. وهلا يا جماعة لا تنسون الاشتراك وتعطونا لايك.